السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير البنات؟ ان شاء الله الدرس ديالنا اليوم غيكون خاص بالفصاله، واحد القفطان ديال جوهره. بالنسبة للطول عندنا فيه 2.5 متر وما فيش المنكبه. البنات نوريكم ندوزو الطريقة ان شاء الله ديال الفصاله. اول حاجة البنات كنطول الثوب على زوج، كتلاحظوا معايا، وغنبداو كنفصلوا الضوفات هما الاولين. غادي نعبروا الطول بعدا هو الاول. بالنسبة للسيدة عندي 1.49 متر، 1.49 متر غنحيدو منها 6 سنتيم ديال التكفيفه، يعني غنعملو 1.49 متر بالتكفيفه. كاين اللي كتخلي كي قلت لكم 6، كاين اللي كتخلي 10 على حسب كل وحده، يعني 6 سنتيم. المهم 49 اللي غنعمل لها 1.49 متر في الطول. يا بسم الله على بركة الله. عندي هنايا من ناحية الثوب اللي شيطه البنات، ها هو في هاد الجهة هادي هنا فين شيط لينا الثوب، يعني هنا فين كنبداو الدورة ديال ال col. وبالنسبة للجليل كيبقاو عندنا لتحت كيف كتلاحظوا معايا، كيبقاو عندي هنايا. غندوزو للتقويره هي الاولى ديال ال col. نتمنى ربي يكون الفيديو واضح. كنخليو هاد الزديه هادي، كنخليو هاد الزديه هادي ديال الثوب كنخليوها، وكنعبروا 8 سنتيم ديال الدورة ديال ال col، حيت هاد الزديه هادي راه كتعرفوا كطوى هاد السنتيم هذا كيطوى 8 سنتيم، ما تزيدوش عليها 8 سنتيم، حاولوا تعبروها قد قد. بحال هكا. غندوزو للكاسف. الكاسف البنات عندها 41، 41. الطريقة اللي وريتكم راه ساهله، كتاخذوا بحال هكا السنتيم وكطويو على زوج. وكتزيدوا سنتيم ديال الخياطة. بحال هكا. وبالنسبة للكتفه البنات فهاد النقطة هذه كتهبطوا ب3 سنتيم، عقلوا عليها 3 سنتيم باش كتهبطوا من هاد النقطة هذه، كتهبطوا 3 سنتيم. والكولا البنات كتهبطوا 2 سنتيم. طريقه ساهله غير شوية التركيز بحال هكا. بالنسبة لهاد النقطة هذه كنهبطوا بها الدورة ديالكم، يعني التركيز كنهبطوا كنعبروا بحال هكا، كنعملوا 22، 22 حتى 23. بالنسبة لهاد الاخت غنعمل ليها 23، يعني متوسطه. وهاد النقطة هذه غنعبر عليها الدورة ديال الصدر. بالنسبة للصدر عندها 97، 97. نفس الطريقة اللي وريتكم بالنسبة للمبتدئات، كناخذ سنتيم كنطوي على 4 بحال هكا. كنطوي على 4 وكنعبر الدورة ديال الصدر، وكنزيد سنتيم ديال الخياطة. كنهبط ب15 سنتيم من هاد النقطة هذه، كنهبط ب15 سنتيم. البطن، الدورة ديال البطن عندي فيها 90، 90. نفس الطريقة كنطوي سنتيم على 4 وكنعبر البطن. كنزيد سنتيم ديال الخياطة. من الكتف كنهبطو ب60 سنتيم les hanches، 60 سنتيم بحال هكا، وكنعبرو les hanches. Les hanches عندها 1.14 متر، كيف العادة كنطويو على 4 سنتيم، 1.14 متر بحال هكا. وكنزيد سنتيم ديال الخياطة، كنهبط من البطن les hanches. والبنات دابا غنهبط للجليل. الجليل غندير ليها 42 وزيد سنتيم ديال الخياطة، هي 43 في الجليل. انا غنقطع وغنرجع لكم. كيف كتلاحظوا معايا البنات انا قطعت، ولكن قبل ما غادي ما قطعتو باش غنعمل الظهر غادي نقطع معكم هنايا 2 سنتيم اللي كنقصو هنايا في الصدر باش ما يجيناش الثوب معبن. حتى 2 سنتيم كتنقصوهم هنايا بحال هكا، طريقتهم ساهله بحال هكا كتخرجوا 2 سنتيم ضروري خصكم تنقصوها بهاد الطريقة هذه. وكذلك هنا في الكتف داكشي اللي غتنقصو، دوك 2 سنتيم اللي غتنقصو هنا غطيحوهم هنا في الكتف. انا غنحطها قدامكم باش غيبان لكم. غادي نطيح هنا بعدا في الكتف 2 سنتيم والكاميرا باش تبان لكم. غير الضوفه تاع البنات، بالنسبة لهاد 2 سنتيم اللي كنطيحوهم غير في الضوفه. دابا غادي ندورو هنايا هاد 2 سنتيم اللي عندنا، غندورو هادي ديال الصدر هكا. بهاد الطريقة هادي انا غنمغط الثوب ونرجع نكمل معاكم. وانتم الاخوات ركزوا معايا مزيان. بالنسبة لهنايا للتركيز، انا حطيت الضوفه ها هي، عملت الداخل في الخارج. كتلاحظوا ما كتحاولوا تطلعوا حتى الثوب يبقى لكم غير شي سنتيم هكا، ماشي لا كيقدكم الثوب. ها هو هنا الدورة ديال ال col، وهنا الكتف، ها هي الدورة ديال الكم، وكنهبطوا. هانتوما لاحظوا معايا. بالنسبة لهنايا انا كندور الكاميرا عاد نقطع، حيت غنقطع البنات على الضوفه. هنايا البنات ضروري طلعوا، كتجيو من النص وكتطلعوا بواحد 3 سنتيم، 3 سنتيم باش ما تجيكمش الجلايل هابطين. نتمنى يا ربي يكون واضح. وبالنسبة لكم راه شيط، هانتوما كتلاحظوا معايا هنا الثوب. هانتوما الاخوات الثوب راه شيط لينا باش نعملو لكم، واخا في هاد الكسبه هادي، ولكن راه شيطه لينا حتى الكسبه، يعني شيط عندنا لكم. تبعوا غير هاد الطريقة هادي راه ساهله وغتصدق لكم في الفصاله. انا غنقطع دابا، ولكن قبل ما نقطع ما غاديش ننسى باش غنشرح لكم بالنسبة للسنتيم. هنايا اول حاجة من ناحية الضوفه كتخليوه شيطه بسنتيم. وكاينه حاجة اخرى عاوتاني هنايا البنات، الدورة ديال التركيز هنايا من ناحية الضوفه دخلت ب2 سنتيم، ولكن الظهر دوك 2 سنتيم غتزيدوهم في الظهر بحال هكا. هذه غادي نشاركها معاكم، غادي نقطعها باش تشوفوها انتم البنات. انا غنسطرها، كتجيو لهنايا 2 سنتيم هنا كتخليوها ديال الظهر، حيت الضوفه هي اللي كتدخلوا فيها دوك 2 سنتيم بحال هكا. انا غنقطع هاد الدورة هادي باش تبان لكم، عاد نكمل التقطاع. صافي كتكملوا التقطاع ديالكم. انا قطعت لكم غير هاد الدورة ديال الظهر باش تزيدوا دوك 2 سنتيم. صافي كتكملوا التقطاع ديالكم كامل. باش ما نطولش عليكم غادي نقطع وغنرجع نكمل معكم لكم. البنات قبل ما غندوز لكم نسيت ال col، غنوريكم التقطيعه ديال ال col. غادي نحيد الظهر وغناخذ الضوفه غنقطعها. بحال هكا باش نوريكم الطريقة كيفاش تقطعوا ال col. حيدوا الظهر بحال هكا على حسب نتوما الرانده، واش بغيتو مثلا هاد القفطان هذا راه بالرانده، واش بغيتو ديروا عريضة شوية ولا غير. مثلا التضريس على حسابكم. المهم هاد الاخت هادي غنخلي ليها شويه، ما نديروش ليها كبير بزاف، شوية moyen. غادي نهبط البنات، نهبط ليها غير ب8 سنتيم، 8 سنتيم باش غادي نهبط 8 سنتيم، 7.5 باش تهبطوا هكا. الا كان متوسط البنات ربما تبغي دير لي غير التضريس. بحال هكا. بالنسبة لكم نتوما باش نوريكم التقطيعه ديال ال col تفهموها، غادي تمشيو نيشان المبتدئات بحال هكا، تسطروا نيشان وكتزيدوا 1 سنتيم. كاين اللي كيزيد 2 سنتيم، بالنسبة لي انا سنتيم كافي على حساب باش كتبقى لكم التكفيفه باش تكفوا الثوب لداخل. غنزيد غير سنتيم هنا في الدورة ديال ال col، سنتيم ما كنلقاش فيها مشكل، كتجيني مزيانه باش ال col يلا كيجي مجموع. كتحاولوا كدور. هانتوما الاخوات ندوزو لكم انا طويتو على 4 هكا. غادي نقطع على الضوفه كيف العاده. كتاخذوا الضوفه كتمغطوها بهذه الطريقة هذه وكتراسيو على الضوفه بحال هكا. هنا البنات كتقسموا بالنص، فاش كتراسيو كتقسموا بالنص. هنايا ما كطلعوا بوالو حيت راسيتو على الضوفه، 2 سنتيم اللي كنطلعوها هنا في الكم ما كنطلعوهاش حيت راسيتو على الضوفه. كتجيو هنايا النص وكتدخلوا ب3 سنتيم. انا غنقطع وغنوري لكم. والطول البنات عندي 59 في الكم، كنعبروها من هاد النقطة هذه فوقانيه حيت ما غاديش نطلعوا ب2 سنتيم. 59، غنزيد سنتيم ديال الفوق غادي نخليه، و2 سنتيم ديال الطويه ديال l'ourlet ديال القدام على حساب الراندر، ربما غتعمل فيها جوج طويات. المهم انا غندير 63 احتياط على حساب السيده، ما عرفناش شحال غتشد لينا في التكفيفه. من ناحية العرض البنات غنعمل 15 سنتيم وغنزيد سنتيم هي 16. العرض ديالكم 15 سنتيم وغنزيد سنتيم بحال هكا. غادي نسطر باش يبان لكم. كتسطروا عادي. بحال هكا. لاحظوا معايا الطريقة هنا فاش غنقطع البنات. غادي ندخل هنا بثلاثة، توصلوا النص كتدخلوا ثلاثة، وهنا كيف قلت لكم ما تدخلوا بوالو. غادي نقطع دابا الثوب بحال هكا، كتجيو النص وكدوروا ب3 سنتيم هاد الطريقة هذه، وكتقطعوا كذلك هنايا. سمحوا لي البنات راه حيت المحل جا عند الشارع، dérangement ديال الطريق. ها نتوما البنات بحال هكا، وكنقطع لكم. مازال البنات غنشرح لكم شي حاجة هنايا في الكم. بس غير نقطعو باش يبان لكم عاد نشرح لكم باش تجيكم ساهله الطريقة. هنايا غادي تدخلوا ب2 سنتيم، هنا ب2 سنتيم. كيفاش غتدخلوا البنات؟ غتجيو النص ديالكم، النص ديالكم وانتم جايين حتى كتخرجوا على الدورة ديال التركيز بحال هكا. كذلك هنايا ثاني 2 سنتيم كتبقاو جايين حتى كتخرجوا العبار اللي درنا ديالكم 16 سنتيم كتخرجوا بها. نتمنى تكون واضحة. غادي نقطعها ونرجع نكمل معاكم. هانتوما الاخوات ها هي 2 سنتيم اللي قطعت. كي كتلاحظوا معايا التقطيعه كتبقى غادية هنا في الوسط اللي كتعبروا 2 سنتيم. نتمنى يا ربي تكون واضحة. الكم ديالنا هو هذا. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وما تنساوش تبارطاجيو مع الصديقات ديالكم باش تعمل فائدة على الجميع. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر بحول الله.